طلوعك من 2016 دخلت بريطانيا سنة كم؟ 2020. 2000. الحمد لله بعد ما دخلت بريطانيا وهو اتنقلت للبيت للسكن ده في الصحراء. بقيت لوحدي في الصحراء. دي معاناة كتير وممكن تموت يعني. أسعدكم الله بالخير والعافية وأسعد أيامكم بالنور والسرور. الصحة تاج على رؤوس الأصحاء. أريد أبدأ حديثي هذا عن واعتذاري الشديد للفترة الماضية والتأخير بسبب وعكة صحية هي اللي كانت السبب الرئيسي في التأخير. الوعكة الصحية بدايتها كانت متقلبة، فاضطريت أني أسوي فحص كورونا وطلع الفحص نتيجة إيجابية، ولكن ما تفاجأت، أنا توقعت هذا الشيء وللحمد لله مرت على خير وعدت الفترة، واليوم آخر يوم في انتهاء العزل الصحي 14 يوم. الحمد لله الأعراض كلها تلاشت والأمور طيبة وعدت وكل شيء بيعدي بإذن الله تعالى. لذلك هذا هو السبب الرئيسي اللي خلاني أتأخر وما قدرت صراحة أصور أي شيء حفاظا على نفسي وعلى صحتي. اليوم عندنا قصة مثيرة، عندنا قصة حقيقية يرويها صاحب القصة باسم مستعار اسمه شوقي. القصة فيها أسماء كثيرة مستعارة حفاظا على الخصوصية، وأيضا الشخص طلب أنه ما يكون يظهر بشكله فاضطريت أني أخفيه، ولكن الهدف الأساسي هو المحتوى. كيف عانى الشخص من طلوعه من بلاده إلى وصوله إلى بريطانيا بهدف العيش والنظر إلى عيش أفضل وحياة أفضل يرسم لها مستقبله. ما أريد أطيل عليكم الحلقة، أريدكم تتابعونها. يا ريت تزودوني بتعليقاتكم وآرائكم إذا عجبتكم الحلقة للتحفيز، حتى لو كان عمل الإنتاج خطأ أنا أتقبل الآراء كافة. أتمنى أني أرد على كل التعليقات الموجودة سواء كانت في اليوتيوب أو غير اليوتيوب أو القنوات الثانية الموجودة عندي. لا أطيل عليكم الموضوع، خلونا نروح ونشوف القصة من أولها إلى آخرها. عليكم السلام ورحمة الله. معلش. كيف الأخبار؟ إن شاء الله بخير. صحة تمام؟ الحمد لله والله. كيف عامل؟ إن شاء الله بخير. تفضل. الله يسلمك. كيف عامل؟ شكرا لك. يلا بخير. ما شاء الله ما شاء تفضل. الله، جزاك الله خير. كيف الأخبار؟ تمام؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. كيف الأمور؟ عامل كيف؟ الحمد لله الله والله. طيبين. كل شيء تمام والله. الحمد لله. أنت عامل كيف؟ والله الحمد لله. لا يخليك يا. أنا عجبتني قصتك صراحة جدا، تسلم كثير والله. ومن حجم المعاناة اللي عانيتها والقسوة اللي مريت فيها خلال السنوات الماضية ودخولك إلى بريطانيا، فممكن بس تروي لنا القصة بالتفصيل من طلعت من القرية في السودان. في البداية أنا عندي فكرة إنه أطلع خارج السودان لأسافر لأوروبا أو تحديدا لبريطانيا، والحلم ده كان من زمان، لكن لظروف التعليم يمكن وقفتني كتير في إنه أنا أفكر في الموضوع ده. لكن بعد ما وقفت من التعليم 2015 فكرت أكون جادي في الموضوع من 2016، فقدمت في السفارة المصرية على أساس إنه ياخد إقامة لمصر، وطلعت لي الإقامة بكل سهولة بعد أسبوع طوالي. وسافرت، قطعت تذكرة بالبص من السودان من الخرطوم للقاهرة. وصلت القاهرة يمكن بعد يومين وصلت للقاهرة. كم استغرقت وجودك في مصر؟ 2 سنين. أنت ليش ذهبت إلى مصر؟ لأن مصر كانت يعني عشان تطلع من هناك لمصر في 2016 كان طلوع ممكن تطلع لأوروبا عادي، فلذلك أنا طلعت من هناك من مصر لأوروبا من السودان لمصر على أساس إني أطلع من هناك لأوروبا. نقطة عبور. أيوة. جلوسك 2 سنين في مصر طول كثير؟ طول كتير. أي نعم أنا عارف الحاجة دي، في نفس اللحظة أنا مجبور إني أطول هناك، لأن زي ما بيقولوا الناس إنه في بعض أحيان أنت عشان تمشي قدام محتاج ترجع لورا تعاين قدام حتى بدأت تطلع تتحرك. فقعدت في مصر 2 سنين. أنا عارف أخذت من حقاني كتير، لكن في نفس اللحظة دي ظروف ما في طريقة، أنا ما عندي فلوس والسفر بيحتاج لفلوس. صحيح. فلازم أقعد 2 سنين في مصر عشان أطلع أسافر من مصر لأوروبا. بعدها فكرت انه انا بعد ما جمعت قروش في مصر وعلى اساس اني اسافر لاوروبا في 2018. طبعا الكلام بالتحديد ما في طريق انك تطلع من مصر لاوروبا، ما في طريقه، مسكر.
فكرت انه اطلع لمصر لليبيا. ما فكرت انك تروح مثلا نقطة الوصول من مصر ما في عن طريق الطيران؟ ما حاولت؟ لا ما في طريقة، مسكرة كل مسكرة كله. يلا بعدين طلعت كنت ماشي ليبيا. انا اذكر لكم بعض مناطق لكن بس اسماء مش حقيقية، اسماء وهمية. خلينا نسميها المنطقة في اخر حتة في مصر نسميها الخرطوم. قعدت في الخرطوم دي يمكن لفترة يوم واحد عشان التقي مع بعض افراد واسافر، لان أنا لوحدي مش هقدر اسافر. يمكن تقريبا معانا 100 وفوق. 100 شخص. ايوه. طبعا انتوا الحين طلعتوا من مصر ووصلتوا الى الحدود مع دولة وصلنا اخرى، على آخر الحدود نقطة. الحدود الليبية. الليبية المصرية. اول احنا داخلين على ليبيا. دخلنا على اخر حتة نقطة منه عشان ندخل على ليبيا، فلقينا الجيش المصري الحرس الحدود المصري ضربوا الناس بالنار. الكلام ده تقريبا الساعة 4 صباحا. ضربوا الناس بسلاح والناس نص مجرى والناس سلموا نفسهم للشرطة يعني المصرية. الجيش كان قريب منكم يضرب عليكم النار؟ الجيش كان قريب. وما صاب حد ولا كان لا تخويف يعني؟ بس تخويف. يلا بعدها انا رجعت، راجع معي 4 اشخاص على اساس انه راجعين لمصر. ايه. اللي هي المدينة الورانا اللي خليناها. في الاخر انه حسبناها عشان نرجع محتاج لنا 9 ساعات احنا ماشيين مشي بالرجل. فما في طريقة انه باقي الناس اللي معي مش سلموا نفسهم للحكومة المصرية. فانا ما حبيت انه اسلم نفسي، لان انا لو سلمت نفسي يمكن اترحل من هناك من مصر يرجعوني السودان وراح التعب كله على الفاضي. رفضت اسلم نفسي. بعدين ماشي، فانا شايف نفسي هنا مجرد مع طلوع الشمس حسيت بانه الشمس طالع من الاتجاه الغربي، مع انه انا كنت تايه اصلا. في النهايه قمت طلعت الحته فوق على اساس ممكن اشوف اماكن اللي كده. طيب فكان معي تلفون صغير. واصحابك الاربع اللي كانوا معك وينهم؟ مش سلموا نفوسهم بقيت لوحدك في الصحراء؟ بقيت لوحدي في الصحراء، مش سلموا نفوسهم للحكومه. وانا ماشي لما قلت لك انه الشمس طالع من الغرب. كيف يعني طالع من يعني انا كنت ماشي على اساس انه انا ماشي شريك. ايوه. وفي الاخر الشمس طلع لي من الاتجاه الثاني. تفاجأت انه انت ماشي غلط. وانه في الاخر انا عرفت نفسي انا شنو، انا تايه. طلعت في حته عاليه على اساس انه اشوف الاتجاهات واللي كده في برج كده. كم طلعتم من مصر؟ كم ساعه تمشي؟ ماشيين 9 ساعات من مصر. من مصر. بعدها لما طلعت حته عاليه جاتني رساله في التلفون انه اتصالات اتمنى لك اقامه سعيده في ليبيا. يا سلام. حسيت بنفسي ان انا في ليبيا. يلا مشيت في بوابه قدامي، عرفت انه في اختلاف ما بين البوابه الورا وفي بوابات الورا القدام اللي خليناها. لقيت البوابه اللي قدامي انه البوابه دي مختلفه تماما، يعني حسيت انها هنا شنو دي ليبيا. فدخلت على يعني البوابه. دخلت على مدينه ولا هي لا بوابه بس، يعني نقطه بس يعني بتاعت جيش حرس الحدود. ما لقيت ولا حد، واصلا شكله محجور. يعني نمت هناك يمكن لحد الساعه 12 الظهر. وانا تعبان وما قادر اتحرك وجعان وعطشان، كل شيء فيني. وما يعني في حد داخل النقطه؟ ما في حد اصلا، محجور المكان. انت لوحدك داخل انا النقطه؟ لوحدي في النقطه دي نايم ولحد الساعه 12. فقمت الشمس كانت سخنه شديد، ما قدرت امشي وعطشان وتعبان. قعدت هناك لحد الساعه 6. هذا اي شهر الكلام؟ الكلام ده شهر 7 في عز الصيف. ايوه. بالضبط كده يوم 7/7/2018. عاد هناك صحراء وحر حر شديد. بعدها طلعت من المكان ده يعني الساعة 6. عفوا شوقي، الحين انت طلعت من مصر 9 ساعات، ما كان معك لا ماي ولا في اي شيء معك؟ لا في البداية كان معي ماي في القارورة. لكن على بعد 9 ساعات يعني كافي انك تخليك تشرب القارورة ده كله يعني. صحيح، من الحر هذاك اللي المويه انتهى مع الصباح كده. مويه انتهى. اخر شيء انا شربتها منه وفارقت الناس الاربعه، الناس الشباب اللي كانوا معي. بعديه بعد ما الساعه 6 انا اكمل لك في الموضوع. طلعت من هناك ماشي حته في برج قدامي بتاعت كهرباء، كنت احصل هناك. وبعديها انتظر الساعه 6 بكون ليل طبعا، اطلع لفوق واشوف الانوار اللي وين وامشي على اتجاه الانوار، لان لو ماشي كده ساي ممكن اتوه يعني. يعني انت يعني خليت الليل يدخل على اساس تشوف الانوار؟ ايوه. اي مدينه قريبه رؤية الليل احسن لانك تشوف انوار من بعيد تشوفه. فنفس اللحظة مجرد ما وصلت مكان بتاعت البرج، هو مكان بتاعت الكهرباء، جانت سيارة فيه 2 شخص ليبيين، هم صيادين اصلا بسيارتهم.
جا لقوني انا قاعد في الواطة نايم، فكبوا فيني مويه كده وكبوا مويه في ملابسي عشان اتبلى شويه، لان حسوا انه انا تعبان شويه يعني. ففي الاخر قاعدين يتكلموا معي انت جاي من وين وماشي وين. المهم اتفهمت معاهم يعني، وقبل ما هم يتفهموا معي شافوا الشنطه بتاعتي يمكن يكون زلا بتاع ارهابي مفجر بتاع عنده حاجه في شنطته، فتش الشنطه ما غير لقوا شيء. معروف. ايوه. في الاخر لما ما لقوا شيء بقي الوضع عادي يعني، فادونا اكل والمويه واي شيء. سبحان الله، هذول ربك رزق لك اياهم يعني، جاوا من تحت الارض. رفعوني من هناك وصلنا مدينه، اقرب مدينه في ليبيا. سبحان الله. لما وصلت المدينه ديك، انا قبل ما اصل كنت مفكر في انه انا مجرد ما اوصل قريب للمدينه انزل من العربية واجري، لان عارف الخلفية عن الليبيين شنو. طبيعي جدا ممكن تلقى اشخاص في ليبيا يمسكوك ويدوك يدخلوك في اي حتة، يقول لك رهينة، تتصل على اهلك يمكن تدفع فلوس حتى بعدك يفكوك. لكن صبرت شوية مع الناس زي الاخر. لما وصلت المدينة قال لي يا اخي اسمع، انزل ذاك البيت الباب ذاك اضربه، تلقى الشباب سودانيين هناك. سبحان الله، عجب. ودوك يعني لمنطقة، ودوني منطقة وفي شباب سودانيين. عجيب. قبل ما امشي قلت لهم يا جماعه رقم تليفونكم على الاقل اقدم الجميل اللي انتم قدمتوها لي. قال لي يا اخي شكرا يا الخدمه دي انت تستحقها لانك كنت تعبان شويه يعني. خلاص مشوا خلونا، وانا دخلت البيت لقيت شباب سودانيين قعدت معاهم، وحاليا يعني هم شباب اصدقائي يعني لحد الان متواصل معاهم. يا سلام. واتمنى لهم التوفيق والله، ممكن عشان يعبروا لحد الان هم بيحاولوا انه يطلعوا من ليبيا، ما لاقين طريقه عشان يطلعوا. ان شاء الله رساله توصلهم عن هذا ان شاء الله، والله ييسر امورهم ان شاء الله، وييسر امور كل عالقه ان شاء الله باذن الله. بعديها من المدينه ديك عشان اسافر لمدينه قدام، انا ما معي فلوس، الفلوس اللي في جيبي انتهى، وعارف انه انا في الطريق في المعبر بالضبط كده في الحدود المصريه الليبيه، الناس اللي مشوا قدامي قال لي يا اخي ما تشيل معك فلوس كتير، لان طبيعي جدا ممكن الناس اللي في الطريق يمكن ياكلوها منك، اي انسان يلقاك في الشارع يفتشك باي حق يعني. ايوه بدون سبب. في الاخر اتصلت على زول في مصر عنده معاه فلوس هناك، فرسل لي من هناك. طلعت من طبرق لإدابية عشان تستلم المبلغ. لا، المبلغ استلمته في طبرق. بعد ما استلمت طلعت من طبرق وانا ماشي جيت لإدابية. من إدابية قعدت هناك اجتمعت مع بعض الشباب برضو، اتفقنا نطلع مع بعض، وطلعنا من هناك لحد مدينة اسمها جفرة. الجفرة نعم. من جفرة جينا يعني هذه التنقلات الى وين كنت رايح في التنقلات هذه من منطقة لمنطقة؟ ليش تتنقل كذا؟ ليش ما رحت دايركت مثلا الى منطقة العبور انك تطلع من ليبيا؟ عبور اصلا ما في طريقة، لانك انت ماشي طريقة غير شرعية، فمتطلب انك تمشي وبعدين متخفي وفي نفس اللحظة الطريق انت ليبيا كله، بس الطريق يعني انت تكون اجنبي لازم تسافر طريق غير شرعية. عشان تسافر بطريق غير شرعي لازم تتطلب منك ناس مهربين اولاد البلد عشان تتعامل معهم، هم ينقلوك من مكان لمكان، وهم شبكة اصلا. يسافر من مدينة لمدينة، ده يوديك لمدينة والتاني يوصلك مدينة تاني قدام كده لحد ما وصلت بني وليد. هناك قعدت مع الشباب سودانيين وشباب يمنيين وشباب صوماليين، 3 جنسيات هناك. قعدنا يمكن فترة 20 يوم تقريبا. فقبل ما نطلع نحن كنا شباب سودانيين 22 شخص، سودانيين فقط 22 شخص، ويمنيين تقريبا 5 شخص، اما الصوماليين تقريبا هم معاهم بنات تقريبا 11 شخص. والله لما جينا للسفر علشان نطلع من بني وليد لمدينة اسمها خمس، فاجانا انه في شباب سودانيين ديل جايين عن طريق شخص سوداني هو المسؤول منه. اما نحن 7 شخص مسؤول مننا 1 ليبي. نحن اللي طالعين من الشخص المسؤول مننا ليبي وصلونا عاديين، اما ال15 شخص سودانيين مسؤول منهم سوداني ديل دخلوهم في مكان وقالوا طلبوا منهم كل شخص 15,000 ليبي، يمكن ما يعادل حكاية بالسوداني 150,000 في الزمن ذاك. والشباب ده لحد الان قاعدين في ليبيا ما قدروا يسافروا بعد ما دفعوا الفلوس وبتاع، وفي الاخر ما قدروا يسافروا. اما نحن ومعنا الشباب الصوماليين والخمسة يمني سفرونا من هناك لحد الخمس، وقعدنا في الخمس يمكن 10 ايام. الخمس هذه منطقة منطقة مدينة كبيرة كمان. سافرنا من الخمس لحد جينا مالطا بالبحر. طلعت من ليبيا. طلعنا من ليبيا اذا كده.
الرحلة استغرقت يمكن يومين. من ليبيا الى مالطا؟ من ليبيا لمالطا. عبر ايش سافرتوا؟ بالقوارب. انتوا تجدفون مش ولا تجديف، كيف؟ بالموتور، عليهم موتور. كم شخص؟ 114 شخص. كم قارب؟ قارب واحد. وصلنا مالطا. نقطة التحول هنا. مالطا ما مش نقطة تحول، يعني نفس المعاناة واجهتها في ليبيا أو في أماكن تانية زيها واجهتها برضه في مالطا. بالذات لما أنت بتيجي هنا وتفكر في إنه بعد ما التعامل اللي واجهته أنت في مالطا قريب مع ليبيا. يعني أنت طبيعي جدا شرطة ده نفسه بيظلمك في مالطا. ليش؟ لأن في بعض أفراد أنا بتذكر تحديدا يمكن في خطأ إنه حرقوا الكام في مالطا. اليوم الثاني على اساس انه يتحققوا من الناس رفعوا كل الناس المجرمين والغير مجرمين، رفعوا يمكن في نفس اللحظه المجرمين ما فيشين اصلا، يعني في اللحظه ديك رفعوا ناس ابرياء ودوهم السجن. في الاخر بيقول لهم لو اعترفت انك انت حرقت هتطلع، ولو ما اعترفت هتكون قاعد في السجن. وفعلا الناس اللي اعترفوا طلعوهم. يمكن السودانيين تقريبا محبوسين حكايه 70 شخص. اللي اعترف فكوه، والما اعترف بيكون موجود لحتى الآن موجود في السجون. بعد ما طلعت من ليبيا كملت شهر في ليبيا انت صح؟ في ليبيا شهر وحاجة. دخلت مالطا، لازم تدخل على مالطا؟ يعني ما في طريق ثاني غير مالطا؟ لا هو انت عشان تدخل لأوروبا ما بتقدر توصل النهاية لحتى المدينة. يعني احنا كنا في نص المسافة فجاتنا إنغاذ المالطي، فهتانا ما في لنا خيار انه كده ولا كده، باعتبار انه مالطا برضو اوروبا. يعني احنا كنا فاكرين مالطا دي زيها وزي ايه، يعني يمكن تطلع من مالطا تسافر عادي قدام. فما كنا عارفين انه مالطا جزيره اصلا. انا قبل ما اجي ليبيا مو كنت عارف مالطا دي شنو ذاتها، ما سمعت عن مالطا ذاتها رسمي، ما سمعت اللي عرفتها في ليبيا. قال لي في مدينه في دوله اسمها مالطا بتنقذ ناس ممكن احيانا، يعني عرفتها هناك في ليبيا. كم جلس في مالطا؟ في مالطا يمكن حكاية سنة. سنة؟ أكيد خلال السنة هذه عانيت. بالضبط كده. هي جزيرة عشان تطلع منها مطلوب منك إنك تزور جواز. ما تقدر تطلع بالطرق غير شرعية مثلا اللي طلعت منها في ليبيا؟ لا ما في طريقة. لهالدرجة مشددين؟ والله ما في طريقة. في شخص يزور لي جواز على أساس ما أطلع به واتمسكت به في المطار. وجهتك وين كانت؟ كنت ماشي فرنسا، اتمسكت به بالجواز ومشيت المحكمة، والمحكمة قالت يا أخي 6 شهور سجن. اتحكمت ب6 شهور وتقضي القضاء بيكون 4 شهور. 6 شهور لكن تطلع ب4 شهور. فقعدت 4 شهور في السجن في مالطا. في الآخر طلعت من هناك. وهذه معاناة ثانية داخل السجن. بعد ما طلعت قعدت شهر اشتغلت، قدرت أوفر حاجة تاني، زورت جواز تاني وطلعت بالبحر سفينة من هناك لمدينة اسمها باسالو. من باسالو جيت كاتانيا بالباص. من هناك برضو سافرت لروما، من روما لفالتيمينيا، ومن هناك دخلت فرنسا. يعني الفترة اللي مشيت فيها من وصولك إلى إيطاليا إلى وصولك إلى فرنسا كم استغرقت هذه الفترة؟ 3 أيام. يعني أنت عانيت أكثر شيء في مصر، مالطا، والباقي كله تسهلت لك الأمور. حتى ليبيا كمان عانيت فيه، يعني شهر إنه في مش شهر، يعني هو شهر بس، لكن شهر وحاجة دي هي في معاناة نفسي. أنا ما شفت تعذيب لكن معاناة نفسي كده فيه يعني. طيب من فرنسا كم جلست فيها؟ في فرنسا ما بين فرنسا وبلجيكا يمكن قاعد 10 شهور. إيش كان الهدف وجودك 10 شهور؟ إيش كنت تسوي يعني؟ أنا بحاول عشان أطلع من هناك أجي بريطانيا. في ال10 شهور تحاول؟ في ال10 شهور أنا بحاول. 2020 شهر 7 أنا دخلت بريطانيا. عند وصولك الحين لبريطانيا وجالس الحمد لله الله ييسر لك، ايش الفرق اللي حسيته من بين الدول كلها اللي مريت فيها؟ فرق كتير، انه هنا بيعاملوك تعامل انك انت انسان. طيب دول اوروبية عندهم انسانية؟ لا بس في دول تانية ما في انسانية. كم صار لك في بريطانيا؟ هنا ماشي الشهر الرابع. انا كلامي او قصتي كلها ما حكاية انه اخلي واحد يعني يدو دافع انه يفكر يسافر بالطريقة دي. ليش؟ انا لو رجع بي الزمن لورا ما كنت فكرتها، لان دي معاناة كتير وممكن تموت. يعني في ناس كتير احنا بنعرفهم ماتوا بنفس الشكل ده، سواء كان من ليبيا لاوروبا او من فرنسا لبريطانيا. في ناس كتير ماتوا، لكن ما بشجع زول المخاطر بنفسه يعني. في طرق ثانية انه المفروض لو فكرت في طرق ثانية ولقيت اي طريقة غير كده احسن انك تسافر تجي بالشكل يعني ابدا ما تنصح حد انه لا ما بنصح حد بيجي بالشكل ده. الحمد لله على السلامة. الله يخليك، تسلم كثير. الله. وفي النهاية نبغى نختم يعني وجودك في بريطانيا ان شاء الله يكون للافضل، والله يكتب لك الخير. اتمنى ذلك والله. عبر منصتي
حاب تقول كلمة لأصحابك أو أصدقائك وأهلك؟ تحية أول شيء لأمي والأسرة كلها إن شاء الله كده يديهم الصحة والعافية. هم كانوا دايما بدون دافع إنه أصبر وأصبر وأصبر. هاي صح إنه أنت عشان تنجح مطلوب منك لازم تتعب شوية، فده كان دافع بالنسبة لي يعني. فأقول لهم شكرا يا أخي. أنا حتى أنا ما ممكن أقول لكم أنا نجحت، لكن أتمنى إنه أنجح يعني. الله ييسر أمرك إن شاء إن الله. شاء الله. والله يحفظها لك، وإن شاء الله تلتقي فيهم قريب إن شاء الله. إن شاء الله يكون المستقبل أفضل إن شاء الله ناولك يا رب. إن شاء الله. أخ شوقي، أنا صراحة دخلت البيت وما شاء الله البيت ما شاء الله نظيف وكويس. أعطيني انطباعك بعد ما دخلت لبريطانيا. الحمد لله بعد ما دخلت بريطانيا وهو اتنقلت للبيت للسكن ده. فالوضع يعني شايف هنا الحمد لله تمام. ده اللي كنت بحلم به من هناك جيت لقيته حاليا. لي حق انه حق مجانية التعليم، مجانية العلاج في المستشفى، وعندي راتب. كل شيء تمام الحمد لله والله. هذا كله من قبل الحكومة. وهذا البيت تدفع عليه إيجار؟ لا طبعا كله من قبل الحكومة. ما هي الخطوة الجاية؟ أقدم لسكن خاص بي أنا، لأن حاليا إنه أنا ساكن في سكن مشترك. السكن الجاي بيكون لواحد خاص لي أنا لوحدي. فإن شاء الله من هناك ممكن بإمكاني أضيف أو أسرتي أو أفراد أسرتي وأضيفهم هنا يكون لهم نفس الحق اللي أنا استحقه. هذه الرسالة برغم بساطتها وما حملته من ألم وآسي هي وثيقة إنسانية تعبر عن ظاهرة إنسانية قديمة، هي ظاهرة الهجرة واللجوء السياسي التي ظهرت من قديم الزمان بين بلاد الشرق والغرب. لكن الجديد هنا أن تلك الرسالة لا تصف فقط مشاهد الموت والغرق والآلام والغربة والوحشة، بل هي شاهد على أمر أكبر من مجرد الهجرة وتأمين المستقبل. في أمان الله.